ليش صريت شفيق؟ شفيق؟ ايه فينا ما اعمل شيء غير تغط على القلب؟ لا، ما هذا المسلسل هذا. ايه؟ شو؟ بس اشوفها كيف بدنا نظبطها. هو خايف انه ما تزبط، ما يعرف. لا بتزبط، انت غطى على قلبك وهن بيجوا بيوعوك. هي 100. سامع شو تا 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 تا، بس يجوا كلهم انتوا صوروا، صوروا شو عم بيقول لهم. ايه عم تصور، okay. ف تا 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 تطوع اخر شيء. مي ما مي لا ما في مي، ما في مي، لا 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 في مي. رح يفوتوا 5 يوعوا. فيهم شو؟ انا رح كون اخر وحده. ال ambulance. اول واحد فارس رح يكون، اخر وحده انا. okay okay يلا ظهر شوي. طفيلي شوي هاي cut. لا تبكي يا شفيق، هيدا مسلسل ماشي ماشي. يلا. صورها هاي. اخذت دورك. يلا. لا تبكي يا شفيق، هيدي دراما، احضروها وتابعوها، كثير مهضومة. يلا بنبلش. هدي أعصابك، هدي مسحتنا. أهلا أهلا شفيق، كيفك يا شفيق؟ الحمد لله كثير منيح، كيفك؟ ماشي الحال؟ تمام ماشي الحال. نحن يا شفيق بعتنا وراك تنبلغك. انت قد ايه صار لك عندنا؟ 15 سنة؟ صار لي تقريبا شي 13 وشوي. 13 سنة. نحن جايين تنقول لك انه متشكر خدماتك، وهلا بيعملوا لك تعويضك ونستغني عن خدماتك. ليه؟ هيك شو عملنا شي غلط؟ عم نغربل هلا، الاقتصاد مضروب بالبلد وكذا، عم قد ما فينا عم نشيل. فهلا بدي اقول لك اياه، حضر حالك. ايه انه خلص شغلك عندنا. لا ما بيصير هيك. لا بدك تطول بالك، ما مجبورين، ما بقى فينا نعمل غير هيك. شو بدك ضايقت؟ كثير. يعني مش معقول صرنا 14 سنة. هاي اجت من الإدارة، مش من عندي يا شفيق، مش من عندي يا شفيق. ليش صريت شفيق؟ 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 يا صبايا، يا صبايا، شوفوا تعالوا شفيق، وقعوا وقعوا. شفيق، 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 يا صبايا، يا شفيق، شفيق، يا صبايا، شوفوا شو بك. شفيق، شفيق، شفيق. ايوه شفيق، هوب شفيق، شو صار له؟ شفيق، يا شفيق، ايوه شوفوه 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 شو صار له؟ شفيق، يا شفيق، شوفوه دخيلك فيق يا ريتا، ريتا. شفيق، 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 شفيق. هاي لك شو هاي؟ هاي ما بصير ولا ياكل قتلك. ما عادش بدي اياها كله. شفيق، فيق يا شفيق. انا جاي ما بصير ولا ياكل قتلك الشركة ولا. هذا هو برنامجنا بعيش وكل غيره. ملاء الضيف معنا، اهلا وسهلا فيك. okay. اعتذر منك. الله معك كمان. الله معك كمان.